السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم تجربة مليكة. بسم الله، نحضر معكم عصير اقتصادي وسهل وتوجدوه ان شاء الله في رمضان. عندنا هنا بحامضه وحده وجوج تفاحات وجوج بنات ما حطيتهمش معكم، وكيجي فيه 2 لتر ديال الماء وكيكون عصير زوين وجربوه. ودابا من قطعت هذيك الحامضه نقيتها، حيدت ليها القشور، حيدت ليها العظم باش ما تجيش هذاك العظم ديال الحامض كيجي مر. وهذيك جوج تفاحات من نقيتهم غادي نقطعهم دابا. ولا عجبكم الفيديو ديروا j'aime. ايوا نقطعها دابا باش نديرها تسلق شي شوية. عندي هنا شوية القشرة ديال الحامض غنزيدها مع داكشي، ندير الماء وغنديرو في البوطه حتى يطيب. ها هو دابا من بعد ما تسلق عندي دوك جوج بنانات غنخوي دابا في المونينيكس، غادي نطحنو. غندير القياس ديال الماء وانتم عاد تبقاو تزيدوا الماء، حيت هذيك الحامضه كتكون شوية كتبغي الحامض كيبغي شوية الماء كثير ماشي بحال الليمون. ملي قطعت هذوك جوج بنانات غنديرهم يطحنوا. من بعد غنزيد السكر، والسكر نتوما على حساب القياس. وانتم هذيك الساعة من بعد ما طحنتو دابايا ها هو كيجي زوين، كيجي خفيف بحال وكديروا الخفة ديال القياس ديال الماء. وجربوه وما تنساوش تتابعوني باش يوصلكم ان شاء الله الجديد. وهذا راه زوين ان شاء الله ديروه في رمضان ويكون خير.